الرجيم سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله سبحان الله. وتلك
عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله. هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو يسبح له ما في السماوات